السلام السلام، اجي نوجدو ميني بطبوط معمرين بالشاورما. غنحتاجو فيهم صدر ديال الدجاج، التوابل، عندنا الثومه، العطريه ديال الشاورما، البصله، الملحه، الابزار، الكمون. كيجيو ساهلين زوينين. وعندنا ياغورت مسوس، عندنا هنا الزيت البلديه. احسن ما نبقى كل نفس الحشوه اللي كديروا الاولاد كتعاودوها المرة الثانية. عصير الحامض كنخليهم واحد 3 السوايع ولا ساعتين، ولا الا باتت في زعما الا باتت الدجاج بات في هاد la sauce ديالو كيكون احسن.